السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في واحد لا كوريكسيون ديال الموديل نيميرو 2 ديال ليكزامان ريجيونال ديال لا ريجيون فاس بولمان. إذا هاد ليكزامان هذا خديته من واحد الاقتراح ديال واحد التلميذ اللي هو أحمد من مدينة أسفي. ومن هذا المنبر كنوجه يعني التحية للناس ديال أسفي خاصة والناس ديال المدن المغربية كاملين بصفة عامة. إذا هنا بالنسبة لإكزرسيس نيميرو 1 خديت ليكزامان ديال 2008 ديال نفس لا ريجيون. دونك هاد الموديل هذا كله من لا ريجيون ديال فاس بولمان دابري هادوك لي زيكزامان اللي دازو قبل. دونك اكزرسيس نيميرو 1 اكزامان ديال 2008. دونك يتكلم على لي زيكواسيون ريزودر لي زيكواسيون. عندي لا بروميير ايكواسيون x racine de 2 moins 2 facteur de x moins 1 moins x racine de 2 moins 2 facteur de 2 moins x égale 0. اذا هاد النموذج هذا غنحاول بامكن باش ندير فيه شي حوايج اللي ما درتهمش في النموذج رقم واحد، وبالتالي باش تعرفوا يعني جميع الانواع ديال الاسئله وكذا اللي كتحط. اذا كما كتلاحظوا هنايا الا لاحظتوا هذه الا درنا هنا ديفلوبمون غنولي على بويسونس 2، وانا ما كنقلبش على بويسونس 2. بالعكس الا كان عندي لا بويسونس 2 خاصني نرجع اكس على بويسونس 1. كنلاحظ بان عندي واحد الفاكتور كومون هنا اللي هو اكس راسين دو 2 موان 2 اكس راسين دو 2 موان 2. دونك اشنو غندير؟ غنعمل به اون فا فاكتوريزي بار اكس راسين دو 2 موان 2 وغنفتح الكروشي. اشنو غيبقى لي الا حيت هذا في الطرف الاول؟ غتبقى لي اكس موان 1 اونتر بارونتيز، وغيبقى لي لو سيني موان، وغتبقى لي 2 موان اكس، وغنسد الكروشي ايكال 0. الوغ ليتاب سويفونت شنو غنحيد هاد لي بارونتيز هادو والكروشي غيولي لي بارونتيز. دونك الاول غيبقى كيما هو اكس راسين دو 2 موان 2، هاد الكروشي غيولي بارونتيز، وغنحيد هاد لي بارونتيز اكس موان 1 غتبقى. ولكن ملي غنحيد هاد لي بارونتيز كنلاحظ بان كاين هنا لو سين موان، دونك هاد لي سين غيتبدلوا. دونك موان فوا بلس هي موان 2 و موان فوا موان هي بلس اكس ايكال 0. دونك البروميير تيرم غيبقى كيما هو فاكتور. هنا اكس بلس اكس هي 2 اكس موان 1 موان 2 هي موان 3 ايكال 0. اي فوالا دابا عندنا واحد القاعده اللي كتقول ا بي ايكال 0، سيتادير كو ا ايكال 0 او بيان بي ايكال 0. هي هذه القاعده باش نخدم. اذا عندي هذا ا فوا بي ايكال 0، سيتادير اكس راسين دو 2 موان 2 ايكال 0 او بيان 2 اكس موان 3 ايكال 0. هنا غندير مجهول في طرف معلوم في طرف، سيتادير اكس راسين دو 2 ايكالا 2، هاد موان 2 غنجيبوها لهنايا، او بيان 2 اكس ايكالا موان 3 غنجيبوها لهنا غتولي 3. هنا غنعزل المجهول اللي هو لانكوني هي اكس ايكالا هاد 2 غنخليها، وهنا غنجيبوها للمقام. دونك عندي هنا لا ملتيبليكاسيون ملي غنحيد هذا من هذا الكوتي هذا غنجيبو لهنا، سيتادير اوترومون دي غنقسم هذا على راسين دو 2، مشات راسين دو 2 مع راسين دو 2، وهذا غنقسمو على راسين دو 2 غتبقى هي هذه. او بيان x égale عندي a فوا x égale b، سيتادير x égale b sur a 3 على 2. كما قلت لكم شحال من واحد كيجيب هذا المقام وكيبدلوا لو سين. نو في لا ديفيزيون ما كنقلبوش لو سين. بحال قلنا هذا قسمنا على 2 غتبقى x، وهذا غنقسمو على 2 ها هي ديفيزي بار 2. هنا عندي واحد الاشكال، خاصنا نحيدو الغاسين كاري من المقام دابغي لا لوسون ديال لي غاسين كاري ديال بروميير سيمستر. دونك اشنو غندير؟ غنضرب البسط والمقام في راسين دو 2. دونك x égale 2 فوا راسين دو 2 على راسين دو 2 فوا راسين دو 2، او بيان وهذه غتبقى كما هي x égale 3 sur 2. شحال من واحد غيقول لي ويلا ما حيدناش الغاسين دو 2 في المقام واش ماشي مشكل؟ نو، يستحسن تحيدوا الغاسين كاري من المقام. ياك قريتوا الغاسين كاري في الدوره الاولى، دونك من الاحسن تحيدوا الغاسين كاري، حيت على حسب المصحح كاين اللي غيقبلها كاين اللي غيقبل لك الجواب شويه ماشي هو هذاك. دونك x égale 2 فوا راسين دو 2 هي 2 راسين دو 2 sur racine de 2 fois racine de 2 هي racine de 2 au carré c'est-à-dire 2. عقلوا مزيان، racine de 2 fois racine de 2 هي racine de 2 au carré. كيمشي racine de 2 مع au carré هي، ou bien كيمشي racine carré مع au carré غتبقى ليا هي 2. دونك هي هذه، ou bien x égale 3 sur 2. هنا عندي 2 racine de 2 sur 2، بما ان كاين هنا هادو برودوي بيناتهم دونك نحيد هذه مع هذه simplification. Donc x égale racine de 2 ou bien x égale 3 sur 2. Donc les nombres
racine de 2 et 3 sur 2 sont des solutions de cette équation. Donc, racine de 2 et 3 sur 2 sont des solutions de cette équation. إذن هذا هو الجواب ديال l'équation numéro 1. Donc d'abord غندوزو l'équation numéro 2. Donc هنا équation numéro 2 عندي x au carré moins 9 égale à 2x moins 6. إلا كتلاحظوا هنا عندي الأو كاري، بمعنى خاصني نتخلص من الأو كاري، خاص نرجع برومي دوغري، سيتادير غنشوف هاد الكوتي هذا واش فيه فاكتور كومان يعني هو اكس. نو ما عنديش هنا، كاين هنا اكس وي اكس او كاري، هنا ما عنديش اكس، يعني اون نو بو با فاكتوريزي باغ اكس باش يولي عندي برومي دوغري فوا برومي دوغري. دونك اش كيبقى ليا كاختيار؟ كيبقى ليا نشوف واش هذه ايدونتيتي روماركابل. دونك ليدونتيتي روماركابل اللي فيها دو تيرم هي ليدونتيتي روماركابل نيميرو 3، هي ا او كاري موان بي او كاري. وشنو كتساوي هذه؟ هي ا بلس بي فاكتور دو ا موان بي. الور واش هذه ممكن نكتبها بهاد لا فورم ديال ا او كاري موان بي او كاري؟ وي، هنا اكس او كاري غتبقى موان هاد 9 سي ان كاري بارفي. اشنو هو كاري بارفي؟ الكاري بارفي هو واحد لو نومبر اللي ممكن نكتبو على شكل او كاري. فعلا كاين واحد لو نومبر او كاري كيعطينا 9 اللي هو 3. اذا 9 سي ان كاري بارفي. هادشي درتوه في بروميي سيمستر في واحد الدرس ديال لي راسين كاري. دونك هادي مزيانه. دابا كتبتها على شكل ا او كاري موان بي او كاري، من بعد غندير فاكتوريزاسيون غتولي ا لا بويسونس 1 فوا ا لا بويسونس 1. دونك لوبجيكتيف ديالي تحقق ايكالا 2x موان 6. هذه ايدونتيتي روماركابل كيما قلت لكم ا او كاري موان بي او كاري هي ا بلس بي فاكتور دو ا موان بي ايكالا 2x موان 6. واش كاين شي علاقه بين هذه وهذه؟ وي. هنا كيفاش؟ هنا عندي الا بغيت هنا عندي اكس، هنا عندي اكس، ولكن هنا الا بغيت نرجع هذه تكون فيها غير اكس بوحدها اون فا فاكتوريزي باغ 2. خاصكم تعرفوا لي زاستيوس كيفاش تخدموا، يعني الا تحطت لكم واحد لا سيتوياسيون كيفاش تعالجوها. انا غنعاود. هنا عندي اكس، ما كاينش شي نومبر هنايا اللي من غير 1، يعني اكس وهنا اكس. انا الا بغيت هنا نقلب غير على اكس اشنو غتولي؟ هذه هي 2. اذا الا عملت هنا ب 2 اشنو غيولي عندي؟ غتولي عندي 2 فاكتور ديال اش؟ ديال اكس موان شحال؟ اشنو هو لو نومبر اللي غنضرب في 2 باش يعطينا 6؟ هو 3. ها هي اكس موان 3 كاينه هنا، ها هي موان اكس موان 3 هنايا، يعني كاين واحد الفاكتوريزاسيون من بعد. غنخلي هاد لو تيرم هذا اللي هو اغوش ديال ايكال، ها هي اكس بلس 3 اكس موان 3. هنا عملنا ب 2 علاش؟ باش يولي عندي هنايا واحد الفاكتور كومان. اشنو غندير؟ الطرف كله غنجيبو على اليسار باش بادي بلو سين بلس، ملي غنجيبو لوطخ كوتي غنبدلو لو سين، سيتادير غيولي موان. دونك اكس بلس 3 فاكتور دو اكس موان 3 موان 2 فاكتور ديال اكس موان 3 ايكال 0. دونك هادشي كامل جبتو اغوش بدلنا لو سيني موان، كان عنده بلس ولا موان ايكال 0. دونك هادي كيما درنا هنايا، كيما درنا هنايا فاكتور كومان كاين بين هاد الكوتي وهاد الكوتي. دونك هنا نفس الشيء. كيفاش كتعرفوا واش كاين فاكتور كومان ولا لا؟ هذا غنسميه واحد الطرف بوحدو، هادو بيناتهم الملتيبليكاسيون كيتسمى واحد، وهذا بيناتهم الملتيبليكاسيون كيتسمى واحد. اذا كاين واحد الحاجه عندي هنا في هاد الكوتي وهاد الكوتي شنو هي اكس موان 3 كتعاود جوج ديال المرات. دونك غنعمل بها. دونك غنعملو باكس موان 3 اكس موان 3 فاكتور اش. غنفتح الكروشي حيت الاخرين فيهم لي بارونتيز. اش غيبقى عندي في الكوتي الاول؟ غتبقى اكس بلس 3 ها هي موان في الكوتي الثاني الا تحيد هذا غتبقى ليا 2 ونسد الكروشي ايكال 0. اشنو غنديرو من بعد؟ غنحيد هاد لي بارونتيز اللي لداخل، وإلا حيت لي بارونتيز اللي لداخل لي كروشي غيوليو لي بارونتيز. دونك غتبقى اكس موان 3 فاكتور ديال اش؟ هاد اكس بلس 3 غنحيد لها لي بارونتيز موان 2 ايكالا 0. هنا غنحسب داكشي اللي ممكن يتحسب هنايا. اكس موان 3 فاكتور ديال اكس بلس 3 موان 1 هي بلس 1 ايكالا 0. دونك ان نومبر فوا ان نومبر ايكالا 0، سيتادير اما هاد الاول كيساوي صفر ولا هاد الثاني كيساوي صفر. دونك اكس موان 3 ايكالا 0 او بيان اكس بلس 1 ايكالا 0. هنا لانكوني ا غوش لي نومبر ريال ا droite، يعني اكس ايكالا 0 غنجيبو هاد موان 3 غتولي بلس 3 ou x égale à plus 1 je vois l'autre côté, il y a moins 1. Ah, on a les solutions. Donc 3 et moins 1 sont des solutions
de cette équation. Et voilà pour l'équation numéro 2. Donc هذا فيما يخص يعني l'exercice اللي تعطى في les équations في 2008 concernant les équations ديال la région Fès-Boulman. دابا غندوزو l'exercice numéro 2 اللي كيتكلم على les inéquations وغنختاروا واحد l'exercice ثاني من هاد السيري اللي صيفطنا سي احمد من اسفي. دونك بالنسبه للإكزارسيس نيميرو 2 اللي كيتكلم على لي زينيكواسيون، دونك هنا خديت ليكزامان خديت من 2007 2008. دونك لينيكواسيون الاولى ليكزامان 2007 وليكواسيون الثانيه اكزامان 2008. دونك هنا عندي هاد لينيكواسيون اشنو كندير؟ كاين هنا مقام، دونك كاين بزاف ديال الطرق، ولكن انا نوريكم الطريقه اللي متداوله الا عندكم الكسور. انا واحد المقامات، دونك كسر زائد كسر انفيريور ايكالا كسر زائد كسر. اذا هنايا هنا المقام واحد كنشوف هنا هو 3، ندير هنا 3 كاملين، وهنايا غندير موان. دونك هنا المقام عندي هي واحد، وهنا المقام واحد. دونك من واحد ل 3 اون ملتيبلي باغ 3 تاد اكس غنضربها في 3 هي 3 اكس. من 3 ل 3 اون ملتيبلي 1 باغ 1، دونك هادي غنضربها في 1 هي 1. من 3 ل 3 اون ملتيبلي باغ 1 هادي غنضربها في 1 هي موان 1 اكس فوا 1 هي موان 1 اكس سيتادير موان اكس. من 1 ل 3 ضربنا فوا 3 هادي غنضربو فوا 3 هي 9. من بعد كنحيد المقامات هي موان 3 اكس بلس 1 انفيريور ايكالا موان اكس بلس 9 تو سامبلومون. دابا غنديرو مجهول في طرف معلوم في طرف. دونك موان 3 اكس غتبقى، هاد موان اكس غنجيبوها لوطخ كوتي اللي هو ا غوش غنبدلو سين هي بلس اكس انفيريور ايكالا 9. هاد بلس 1 غنجيبو لهنا غتولي موان 1. موان 3 اكس بلس اكس هي موان 2 اكس انفيريور ايكالا 9 موان 1 هي 8. اشنو غندير دابا؟ عندي دو شوا، اما غنضرب في موان 1 باش نتخلص من هاد موان، او بيان غندير لا ديفيزيون ديريكتومون على هاد لو نومبر اللي هو نيجاتيف بحال بحال. اذا غندير مباشره لا ديفيزيون هي اكس، ولكن كما قلت لكم الا قسمنا ولا ضربنا في عدد سالب كيتقلب الرمز. دونك غنقلب غتولي 8 سور موان 2. وإلا كانت موان لتحت ممكن دير الفوق، سيتادير اكس سوبيريور ايكالا موان 8 سور 2. موان كنديوها الفوق ما كنخليوهاش في المقام. دونك اكس سوبيريور ايكالا موان 8 ديفيزي باغ 2 هي موان 4. دونك اشنو غنقولو؟ تو لي نومبر اشنو هاد الرمز هذا؟ سوبيريور او égaux à moins 4 sont des solutions. ضروري تكتبوا الجملة de cette inéquation. دونك هذه هي لا ريبونس ديال لا بروميير انيكواسيون. دابا غندوزو لينيكواسيون نيميرو 2 ديال ليكزامان 2008. دونك هاد لينيكواسيون عاديه. دونك اشنو غندير ديفلوبمون سيتادير 2 اكس 2 فوا موان 1 هي موان 2 سوبيريور ايكالا 3 فوا اكس هي 3 اكس 3 فوا 2 هي بلس 6. هنا 2 اكس هاد موان 3 اكس غنجيبوها ا غوش غتولي موان 3 اكس سوبيريور ايكالا 6. هاد موان 2 غنديوها ا دروات غتولي بلس 2. 2 اكس موان 3 اكس هي موان 1 اكس سيتادير موان اكس سوبيريور ايكالا 6 بلس 2 هي 8. دونك هنايا هنا عندي موان مع اكس هنايا. دونك غنضرب هادي في موان 1 وهادي في موان 1 وغيتقلب الرمز هي اكس انفيريور ايكالا موان 8. اشنو درت؟ ضربت هادي في موان 1 غتولي بلس، وهادي غنضربها في موان 1 غتولي موان. وملي كنضرب في ان نومبر نيجاتيف ولا كنقسم، هنا قسمت على ان نومبر نيجاتيف، هنا ضربت في ان نومبر نيجاتيف كيتقلب الرمز. دونك غندير الجمله دونك تو لي نومبر ou bien les nombres inférieurs ou égaux à moins 8 sont des solutions de cette inéquation. Et voilà la réponse de la deuxième inéquation.
دابا غنمشيو لإكزارسيس نيميرو 3 اللي غيتكلم لنا على لي سيستيم. إذا بالنسبة لإكزارسيس نيميرو 3 ليكزامان ديال 2017 ديال نفس لا ريجيون. دونك لا بروميير كيستيون ريزودر لو سيستيم. عندنا هاد السيستيم هذا. دونك غير هنا للإشارة لواحد القضية بالنسبة للموديل ديال الموديل نيميرو 1 ديال ليكزامان ريجيونال، راه غتلقاو لو لين ديالو في الديسكريبسيون، و حتى لا كوريكسيون غتلقاو في الديسكريبسيون. وبالنسبة لهنايا لي كيستيون ديال هاد ليكزامان هذا غتلقاو حتى لو لين في الديسكريبسيون. ديما هبطوا للديسكريبسيون غتعرفوا شنو كاين، غتعرفوا المعلومات اكثر. دونك هنا بوغ ريزودر سو سيستيم لا انا غنطبق القاعده اللي كتبان ليا سهله. اشنو هي غندير لا كومبينيزون لينيير. اشنو هي لا كومبينيزون لينيير؟ شرحتها مرارا وتكرارا ودرت واحد سي سيونس على الدرس ديال السيستم. اي حاجه بغيتوها تقلبوا عليه اي فيديو كديروا اما تفاريي وغديروا قدامه مثلا العنوان ديال الدرس اللي كتقلبوا عليه، وديروا العنوان وغيبان لكم اشنو هو دونك غيبان لكم لي سيونس كاملين. او بيان غتدخلوا بلاي ليست ديال طوازيام اني وغتلقاو داكشي اللي باغيين. دونك هنايا قلنا بوغ ريزودر سو سيستيم لا غنستعمل كومبينيزون لينيير، سيتادير شنو غندير في الاول؟ غنقصي واحد لانكوني باش نلقى الاخر. اذا في الاول انا في لو ديبار ديما كنقصي انا ايكغيك. اشنو كيفاش غنقصي ايكغيك؟ كناخذ الكوفيسيون ديال ايكغيك الفوق شحال بلس 1 كنحطها هنا كندير ملتيبليكاسيون. وشنو هو الكوفيسيون ديال ايكغيك لتحت 3 كنحطها الفوق، بحال كتبادل لي كوفيسيون ديال هاد ايكغيك هذا. ولكن ضروري واحد من هادو نزيد له موان، مثلا نديرها عند 3. سيتادير هاد ليكواسيون نيميرو 1 غنضربها في موان 3، وهاد ليكواسيون نيميرو 2 غنضربها في 1. موان 3 فوا اكس هي موان 3 اكس، موان 3 فوا ايكغيك هي موان 3 ايكغيك، ايكالا موان 3 فوا 35 هي موان غتعطيني 105. دونك هنايا 5 هي 15 9 10 فوالا، وهذه غنضربها في 1 سيتادير غتبقى كيما هي. ومن بعد كندير الجمع لاديسيون بين ليكواسيون نيميرو 1 و ليكواسيون نيميرو 2. الا لاحظتوا هنايا هادو سون اوبوزي كنضرب عليهم بجوج. اشنو غيبقى ليا؟ موان 3 اكس بلس 4 اكس ايكالا موان 105 بلس 125. دونك هادو جمعتهم، هادو تحيدو تانيلاو ايكال هاهي هادو جمعتهم. موان 3 اكس بلس اكس هي اكس ايكالا موان 105 بلس 125 هي 20. دونك هنا لقيت اكس تو سامبلومون. دابا غنمشي نقلب على ايكغيك. باش نلقى ايكغيك غنعاود نكتب هاد السيستيم اكس بلس ايكغيك ايكالا 35، وهنا 4 اكس بلس 3 ايكغيك ايكالا 125. اشنو غندير؟ في الاول قصيت ايكغيك باش لقيت اكس، دابا غنقصي اكس باش نلقى ايكغيك. اشنو غندير؟ غناخذ لي كوفيسيون ديال اكس. هنا الكوفيسيون ديال اكس الفوق 1 غنحط 1 فوا الكوفيسيون ديال اكس هنا 4 غندير 4 فوا، وواحد من هادو نقلب له لو سيني. انا نقلبو مثلا هذا موان زان. دونك اشنو غتولي ليكواسيون الاولى؟ دونك ليكواسيون الاولى 4 فوا اكس هي 4 اكس، 4 فوا ايكغيك هي 4 ايكغيك، 4 فوا 35 غندير هنا ايكال 4 فوا 35 هي 140. وهنا هادي غنضربها في موان زان، يعني غنقلب لي سيني كاملين موان 4 اكس موان 3 ايكغيك ايكالا موان 125. دونك غندير بيناتهم لاديسيون، هادو اوبوزي مشاو غتبقى ليا 4 ايكغيك موان 3 ايكغيك ايكالا 140 موان 125. دونك هادو هذا بلس هذا ايكال 140 بلس موان هي موان 125. 4 ايكغيك موان 3 ايكغيك هي ايكغيك ايكالا 140 موان 125 هي غتعطيني 15. فوالا. دونك لقيت اكس ايكالا 20 ايكغيك ايكالا 15. نعوض هنا نشوف واش صحيح ولا لا. اكس ايكالا 20 هي غنعوضها ب 20 بلس 15 هي 35. دونك هنا 4 فوا 20 هي 80 بلس 3 فوا ايكغيك شحال قلنا ايكغيك فوا 15 هي 45. دونك هنا لاديسيون بيناتهم هي 125. دونك جوست. دونك لو كوبل
شحال x الأول x 20 15 et la solution de ce système. Et voilà la réponse. أنا لقيت la solution ديال السيستم d'une façon اللي هي très simple. دابا غندوزو البروبليم. دوزيامون قبل بعدا راه خديت هاد السيستم هذا حطيته كيما هو وقلنا لي سوليسيون هو لو كوبل 20 و 15. دونك 20 هو اكس و 15 هو ايكغيك. علاش انا حطيت هاد السيستم هذا بالسوليسيون ديالو؟ حيت ربما هاد البروبليم غالبا غيكون عنده علاقه بهاد السيستم هذا، حيت تقريبا لي زيكزامان اللي دازو قبل كنلقاو بان البروبليم اللي كيعطيو عنده علاقه بالسيستم. الوغ لو بري دو بارتيسيبي à une balade et 200 dirhams pour les adultes et 150 dirhams pour les enfants. Le nombre des participants est 35 personnes et ils ont payé 6250 dirhams. La question c'est quel est le nombre des adultes et les enfants. ونشوفوا الجوستيفيكاسيون. كما قلت لكم الا عندنا بروبليم عنده علاقه يعني بسيستم يعني دو انكونو، اشنو كندير؟ il faut certaines étapes à respecter. La première étape, كنديرو choix de l'inconnu. La deuxième étape, mise en système. Troisième étape, résolution du système. Quatrième étape, conclusion. La dernière étape, vérification. أول حاجة غنديروها هي غنديرو l'étape الأولى. أشنو هي؟ choix de l'inconnu. choix de l'inconnu. Ou bien des inconnus. de l'inconnu. اشنو كندير باش انا نعرف الشوا دو لانكوني اشنو هو غيكون؟ غنمشي لا كيستيون quel est le nombre des adultes et les enfants. يعني soit غنسمي الاول soit x le nombre des adultes, le nombre des adultes x سميتها هي هو le nombre des adultes et y غيكون هو le nombre des enfants. سالينا مع لا بروميير ايتاب اللي هي choix de l'inconnu. دونك سميت x le nombre des adultes اللي كنقلبوا عليه و y le nombre des enfants. من بعد ليطاب الثانيه اشنو كندير؟ mise en système. mise بويسك هنا كاين deux inconnus يعني il s'agit d'un système. mise en système. مزيان. ميزون سيستيم غنمشي للبروبليم غناخذ منه جوج ديال المعطيات اللي غيهموني باش ليكواسيون الاولى تكون عندي وليكواسيون الثانيه تكون عندي. لو بري دو بارتيسيبي à une balade est de 200 dirhams pour les adultes et 150 dirhams pour les enfants. Le nombre des participants est 35. عقلوا على هذه le nombre des participants et 35 يعني لو نومبر توتال ديال هاد لي بارتيسيبون هو 35. اشنو هو لو نومبر؟ اشنو هما لي بارتيسيبون اللي عندي لي زونفون، عندي لي زادولت وعندي لي زونفون. اشنو سميت لي زادولت؟ هو اكس لو نومبر دي زادولت. اذا لو نومبر دي زادولت هو اكس. دونك كندير بحال هكا سيستيم لو نومبر دي زادولت هو اكس غنزيد علو اشنو هو لو نومبر الاخر اللي كاين ديال لي زونفون. اشنو هو لو نومبر دي زونفون؟ ايكغيك لو نومبر دي زونفون يعني غندير بلس ايكغيك ايكالا شحال لو نومبر ديالهم؟ لو نومبر دي بارتيسيبون اي 35. الا سمعتو لو نومبر دي بارتيسيبون اي 35 يعني المجموع ديال بين لي زادولت مع لي زونفون ايكالا 35. هذه ليكواسيون الاولى الا لاحظتوا هنايا هذه هي هذه بحال. نمشيو دابا لو بري، نهضروا على لو بري. Le prix de participer à une balade est de 100 dirhams pour les adultes. واش سمينا les adultes؟ les adultes هو le nombre plutôt des adultes هو x. شحال كيخلص كل واحد؟ 200 درهم. يعني لو بري ديالهم ديال les adultes هي x غنضربها في 200 يعني غتكون 200 x. الا كان واحد فوا 200 هي 200. الا كانوا جوج ديال les adultes غيخلصوا 200 فوا 2. الا كانوا 3 غيخلصوا 200 فوا 3 ainsi de suite. plus et هي plus 150 dirhams pour les enfants. اشنو هو لو نومبر دي زونفون؟ اش سميناه؟ هو y. شحال كيخلص كل واحد؟ 150 درهم. يعني ما عرفناش حنا شحال من عدد
كيبقى لانكوني هو إيكغيك، يعني غنضربوه في 150، يعني 150 درهم فوا إيكغيك. إيكغيك هو لو نومبر دي زونفون. شحال هادو خلصو كاملين؟ نكمل لا فراز. لو نومبر دو بارتيسيبون اي 35 درناها، اي ils ont payé 6250 درهم، يعني هادو كاملين شحال خلصوا؟ 6250 درهم. اذا درنا دابا ميز اون سيستيم، غنحبس هنا، ما غاديش نحل السيستيم ولا نموديفي ولا غيبقى بحال هكا. هذه هي ميز اون سيستيم. ليتاب سويفونت غندير ريزولوسيون دو سيستيم. ريزولوسيون دو سيستيم. كيفاش غندير ريزولوسيون دو سيستيم؟ غنعاود سيستيم x بلس y égale à 35، وهنا غندير 200x بلس 15y بلس 150y égale à 6350. إلا لاحظتوا واحد الملاحظة هنا عندي، هنا ممكن ندير سامبليفيكاسيون باش عندي هنا 0 في لي زونيتي ممكن نحيدهم، يعني غنقسم اون فا ديفيزي باغ 10 غتولي هي x بلس y égale à 35، وهنايا غتكون هي 20x on a divisé par 10 plus 15y égale à 625. دونك هذه ايكواسيون نيميرو 1 غتبقى. ايكواسيون نيميرو 2 هي هذه. إلا لاحظتوا هنا 20 و 15 و 625 هادو لي مولتيبل دو 5، سيتادير هاد لي نومبر ادمي لا ديفيزيون باغ 5، غنقسم على 5. اشنو غتولي؟ الاولى غتبقى x بلس y égale à 35، والثانيه غنقسم هذه على 5 هي 4x. هذه اون فالا ديفيزي باغ 5 سيتادير بلس 3y égale هذه ديفيزي باغ 5 غتعطيني 125. ايوا هذه راه هي السيستيم اللي خرجنا قبل، هو هذا ايدونتيك بحال بحال. اذا غالبا الا عندكم بروبليم عنده ليزون بالسيستيم راه غتخرج لكم في الاخر. الا درت واحد الموديفي يقدر السيستيم من الاول يكون بحال بحال، ولا ديري موديفيكاسيون بحال هكا، بحال سيمبليفيكاسيون بحال انسي دو سويت. هذه ديجا حلينا هاد السيستيم. اشنو لقينا؟ 20 15 اون بلا ما نعاود لي زيتاب اون دابغي la question 1, le couple 20 15 et la solution de ce système. Alors x هذه الا بغيتو تزيدوها، اما هنا سالينا الجواب، يعني x égale à 20 et y égale à 15. هاد الكوبل 20 15 c'est-à-dire x égale à 20 و y égale à 15. دابا غنمشيو للكونكلوزيون، هي ليطاب الرابعه. كونكلوزيون بمعنى غنرجع للشوا دو لانكوني. هادوك لي زانكوني اللي درتهم خاصني دابا نعرفهم شكون شحال كيساوي لا فالور ديالهم. هنايا x لو نومبر دي زادولت، وشحال لقينا هنا x هي 20، دونك لو نومبر دي زادولت، لو نومبر des adultes est 20. ها هو لو نومبر des adultes هو 20 et le nombre des enfants est شحال؟ 15. احنا لقينا دابا لي زانكوني. ليطاب الاخرى الا بغيتو ديروها احسن، ماشي اوبليجي ولكن من الاحسن ديروها فيريفيكاسيون باش تعرفوا واش عندكم صحيح ولا خطا. هي فيريفيكاسيون اشنو غندير في فيريفيكاسيون؟ غنمشي غنقرا هنايا، غنقرا هاد البروبليم. Le prix de participer pour une balade est 200 dirhams pour les adultes. يعني غناخد 200 درهم غنضربها في لو نومبر دي adultes. شحال لو نومبر دي adultes؟ هنا لو نومبر دي adultes est 20، غندير هنا 20 plus et 150 dirhams pour les enfants. شحال لو نومبر ديال les enfants؟ لو نومبر دي enfants هي 15، دونك غنديرو 15 fois
150 fois fois 15 وغندير شحال 200 fois 20 هي 4000 plus 150 fois 15 غنديرها دابا بلا ماشين هي 2250 égale donc 4000 plus 2250 غتعطيني هي 6250 فوالا درهم. ها هي 6250 درهم. دابا غنقرا لا بارتي الاخرى. لو نومبر دي بارتيسيبون. شنو هو لو نومبر دي بارتيسيبون؟ غناخذ ديال لو نومبر دي زادولت هو 20 بلس لو نومبر دي زانفون شحال هي 15. شحال هادي هي 35. هي هادي 35 اي فوالا. دونك عندنا جوست ا 100%. دونك هذا فيما يخص ليكزارسيس اللي كيتعلق بلي سيستيم وبروبليم على لي سيستيم. دابا غنمشيو للاكزارسيس نيميرو 4 اللي كيتكلم على ليكواسيون دون دروات. الوغ بالنسبه للاكزارسيس نيميرو 4 هنا خدينا ليكزامان 2017 فوالا. دونك قبل انا حطيت مباشره لي بوين او اف جي، ولكن قبل كاينه واحد لا فراز. اشنو هي؟ دون لو بلان مينوي دان روبير اورتونورمي او اي جي، يعني كنخدم في واحد الروبير اورتونورمي. انا ديجا شرحت لكم في واحد لا سيونس ديال الروبير دون لو بلان شنو هو روبير اورتونورمي. المهم هنا لا كيستيون، لا بروميير كيستيون فيريفيي كو y égale à 1 sur 3x plus 2 est l'équation réduite de la droite EF. ديجا واحد الاخت صيفطات ليا واحد الميساج قالت لي شنو هي الفرق بين مونطري كو و فيريفيي كو. هاد لا كيستيون نيت انا غنجاوبكم كاملين. هنا راه عاونوكم كيفاش ملي تيقول لك فيريفيي كو كيعطيك واحد الدوني هنايا اي ليكواسيون ريدويت، ولا مونطري كو y égale 1 sur 3x plus 2 اي ليكواسيون ريدويت، يعني عاونك عطاك لا ريبونس. انت خاصك غير تعاود وتاكد بلي راه هي هادي، ماشي بحال قال لك مثلا ديتيرميني ليكواسيون ريدويت لا دوات او اف، يعني انت غتحسب ولا انت غتلقاي ليكواسيون ريدويت مثلا ديال او اف وغتلقيها ربما خطا، ولكن ملي كيعطيك الجواب تيقول لك راه خاصك تلقايها هي هذه ولا خاصك تلقاها هي هذه، حتى الا ما لقيتهاش غتعاود تراجع وتتلقاها. المهم تتلقاها، يعني هنا كيعاونوكم في هاد لا كيستيون هذه بهاد الطريقه ديال فيريفيي كو او بيان مونطري كو وكيعطيك لا ريبونس. اشنو غندير؟ شنو هما لي ديمارش اللي غندير؟ On sait que l'équation réduite d'une façon générale, l'équation réduite d'une droite s'écrit sous forme انا عندي EF غنسمي EF كندير EF entre parenthèses y égale à 1 sur 3x plus 2 اللي بغى يكتب l'équation réduite la droite EF s'écrit sous forme y égale à 1 sur 3. باردون انا كنعطيكم هنا الجواب. سمحوا لي راه الاخر ديال النهار بالليل هذا وزعما كان عندي النهار طرو شارجي، غسمحوا لي وصافي راه التركيز مره كيمشي. دونك هنايا l'équation réduite d'une droite d'une façon générale s'écrit sous forme ديال y غنستعمل لي كولور égale à m x plus p. هذه هي l'écriture générale ديال واحد او بيان لا فورم جينيرال ديال واحد ليكواسيون ريدويت ديال واحد لا دروات y égale à mx plus p. اش كيتسمى m؟ لو كوفيسيون ديريكتور ديال لا دروات. هنا كيفاش غنحسب ام بويسك هاد لا دروات عطاوني بالاسم ديال دو بوين وهاد لي دو بوين عندي لي كوردوني ديالهم. الطريقه باش غنحسب ام هي كالتالي: كالكولون ندير كالكولون بعد ام. كيفاش غنحسب ام؟ سهله. ام ايكالا ملي كيعطيكم لا دروات فيه دو بوين وهذوك دو بوين كنعرفوا لي كوردوني ديالهم بحال غنحدد لي كوردوني غندير y f moins y f moins y sur xf moins xe وغنحسب شحال y f ها هي f y ديالها هي 3 moins شحال y e ها هي e y ديالها هي 1 sur xf ها هي f x ديالها هي 3 moins هاد moins هي هادي xe moins 3 ردوا البال كاينه moins 3 غتلاقى مع هاد moins غتعطيني بلس 3 هي شحال 3 moins 2 3 moins 1 بلوتو هي 2 sur 3 plus 3 هي 6. إذا 2 sur 6 2 sur 6 إلا درنا simplification غتولي هي 1 sur 3 هي ام. ها هي ام اللي كنقلبوا عليها هي 1 sur 3. اشنو غتولي ليكواسيون ريدويت ديال او اف؟ ما غتبقاش فيها ام راه لقيناها هي 1 sur 3. دونك اشنو غتولي او اف
غتولي هي y بلس 1 sur 3 x بلس p. دابا خاصني نقلب على داك بي. كما قلت لكم دائما، راه كنعاود هاد الهضره دائما، قلت لكم بي كنلقاوها دائما بنفس الطريقه. شنو غندير؟ دونك كالكولون بي. الطريقه باش غنلقى بي، غناخذ واحد لو بوين كي ابارتيان ا سي دروات لا. هاد لا دروات فيه واحد لو بوين، فيه اصلا دو بوين اللي هي او و اف. انا غناخذ غير واحد لو بوين. باغ اكزومبل نختار او. باغ اكزومبل اون او ابارتيان ا لا دروات او اف. دونك هاد ليكواسيون هادي اللي فيها y و x غنعوض y و x بلي كوردوني ديال او. سيتادير هاد y غتولي هي y او ايكالا 1 sur 3. هاد x غتولي x او بلس بي. اذا عندي مجهول لانكوني واحد اللي هو بي. هاد y او راه عندي، ها هي 1 و x a باردون x او. راه قلت لكم راه ملي كيكون شويه التركيز، ملي كيكون العيا التركيز كينقص. دونك هنا y او هي 1 و x او هي موان 3. دونك غنعوض y او قلنا هي 1 ايكالا 1 sur 3 فوا x او. x او هي موان 3 بلس بي. دونك 1 ايكالا 1 sur 3 فوا موان 3 هي موان 3 sur 3 بلس بي. دونك 1 غتبقى ايكالا موان 3 sur 3 هي موان 1 بلس بي. هاد 1 ها هي، هاد موان 1 غنجيبها عند هاد لو نومبر اللي هو 1 غنبدلو لو سين غتولي بلس 1 ايكالا بي. دونك 1 بلس 1 هي 2 ايكالا بي. شحال لقينا في بي؟ هي 2. ها هي 2، ها هي بي. دو l'équation réduite de la droite EF est y égale à 1 sur 2 pardon هنا 1 sur 3 x فين هي؟ ها هي y égale à 1 sur 3 x plus b. وشحال b plus 2؟ واش هي هادي؟ وي هي هاديك بالضبط. ها هي y égale à 1 sur 3 x plus 2. يعني ملي كيقول لك فيريفي كو ولا مونطري كو كيعطيك لا ريبونس، انا جيت مثلا خدمت ولقيت مثلا b égale à un autre nombre ماشي هو هذا، يعني غنعرف راسي راه درت شي خطا ونعاود نرجع ونصحح الخطا ديالي. اذا هنا ملي تيعطيكم لا ريبونس ديجا راه عاونكم. دونك غندوزو لا كيسيون نيميرو 2. اذا لا كيسيون نيميرو 2 détermine l'équation réduite de la droite détermine l'équation réduite de D de la droite D parallèle à la droite EF et passe par G. هنا عندي جوج ديال المعطيات. اشنو هي؟ عندي دي باراليل ا او اف وعندي دي باس بار لو بوين جي. اذا باش تنفعني هاد الباراليزم باش نلقى ام، وهاد دي باس بار جي سيتادير جي ابارتيان على دروات دي غتنفعني باش نلقى بي تو سامبلومون. اذا شنو كندير؟ ليكواسيون ريدويت دو لا دروات دي سيكري سو فورم ديال y ايكالا ام اكس بلس بي. اول حاجه خصني نلقاها هي ام. اذا غندير هنايا كالكولون ام. اشنو هي المعلومه اللي اشنو هي الطريقه باش نحسب ام؟ ماشي بحال هنايا درنا ام هي y اف موا y او سور اكس اف موا اكس او، حيت علاش عندي هاد لا دروات معرفه بدو بوين اللي عندي لي كوردوني ديالهم. ولكن هنا سميت لا دروات هو دي، ما عنديش لي كوردوني ديال هنا اصلا. هذا ماشي هذا المستقيم ماشي هو عباره عن دو بوين اللي عندي لي كوردوني ديالهم، ولكن عندي واحد المعلومه ديال دي باراليل ا او اف. وإلا كان دو دروات باراليل يعني عندهم نفس الكوفيسيون ديريكتور tout simplement. On a D parallèle à EF, donc coefficient directeur ديال D D1 MD égale à MEF. وديجا عندنا MEF شحال؟ ها هو coefficient directeur ديال لا دروات EF هي 1 sur 3. Donc اشنو غتولي l'équation réduite de la droite de la droite D? Donc l'équation réduite de la droite D devient y égale à 1 sur 3x plus p. غيبقى ليا دابا نقلب على p. اشنو هي الطريقه باش غنلقى p؟ كالكولون p. الطريقه باش غنلقى p قلت لكم دائما نفس الطريقه. غنشوف واحد لو بوين كي ابارتين ا سي دروات لا. عندي دي باس بار جي يعني جي ابارتين ا دي. On a
On a E appartient à EF. D'abord, on a G appartient à la droite D. Alors, les coordonnées de G, كيحقوا لنا هاد l'équation réduite. Donc, Y, غنديرو هي YG égale à 1 sur 3. X هي XG plus P. وغنعوض YG. هي G. Y ديالها هي moins 1 égale à 1 sur 3 fois XG شحال؟ XG هي 2 plus P. إذا عوضنا YG و XG بلي coordonnées ديالهم. غتولي moins 1 égale à 1 sur 3 fois 2 هي 2 sur 3 plus P. هاد 2 sur 3 نجيبو لهنا غتولي moins 1 moins 2 sur 3 égale à P. هنا غنوحد المقامات 3 fois moins 1 هي moins 3 moins 2 égale à P. Donc moins 2 moins 2 moins 3 moins 2 هي moins 5 sur 3 égale à P. D'où l'équation réduite de la droite D هي Y égale à 1 sur 3x moins ou plus P. Ou P il y a moins 5 sur 3. Et voilà la réponse de la droite, ou bien de l'équation réduite de la droite D qui passe par G et parallèle à EF. D'abord, la dernière question. بالنسبة la dernière question, troisièmement, déterminer l'équation réduite de la droite D' perpendiculaire à EF et passe par le point G. مزيان. هاد perpendiculaire غتنفعني باش نلقى M coefficient directeur. وهاد passe par G غتنفعني باش نلقى P. أنا وريتكم دابا يعني مسبقا شنو غديرو. Donc, comme d'une façon générale, l'équation réduite de la droite D' s'écrit sous forme de Y égale à Mx plus P. Mx plus P. خاصنا نقلب على الأول calculant M. شنو هي الطريقة باش غنلقى M؟ هي غنستعمل هاد المعلومة ديال perpendiculaire. On a D' perpendiculaire à EF. إلا كانوا دو droite perpendiculaire واش عندهم نفس الكوفيسيون ديريكتور؟ نو. كيكون عندهم نفس الكوفيسيون ديريكتور يعني هاد ام تيكون عندهم بحال الا كانوا باراليل. ولكن الا كانوا بيربونديكولير البرودوي عقلوا مزيان البرودوي ديال الكوفيسيون ديريكتور ديالهم بجوج ايكالا موان 1. هاي البرودوي ديال الكوفيسيون ديريكتور ديالهم ايكالا موان 1. عندي الكوفيسيون ديريكتور ديال او اف دونك غندير ام دي فوا شحال الكوفيسيون ديريكتور ديال او اف. او اف عندي ليكواسيون هي y ايكال 1 sur 3 x plus 2. ها الكوفيسيون ديريكتور هي 1 sur 3 ايكال موان 1. عندي a fois x ايكال b c'est-à-dire x ايكال b sur a. دونك ام دي ايكال هاد موان 1 غتبقى في بلاصتها. هاد الملتيبليكاسيون كنرجعها ديفيزيون وغندير هنا 1 sur 3 ايكال موان 1 غتبقى. هاد لا ديفيزيون غنحولها الى الملتيبليكاسيون à condition نقلب هاد الكسر هي 3 sur 1 و moins 1 fois 3 sur 1 هي moins 3. Donc l'équation réduite ديال la droite D' هي y égale moins 3x plus p. اشنو بقى لي دابا؟ خاصني نحسب p. calculons p. شنو قلت لكم على بي كنلقاوها دائما بنفس الطريقه. غنقلب على واحد لو بوين كي ابارتيان ا سي دروات لا. عندي دي بريم باس بار جي بار لو بوين جي. اون ا جي ابارتيان ا لا دروات دي بريم سيتادير هاد y وهاد x غنعوضو بلي كوردوني ديال جي سيتادير y جي ايكال موان 3 اكس جي بلس بي. نعوض y جي. ها جي y ديالها هي موان 1 ايكال موان 3 فوا شحال اكس جي هي 2 بلس بي موان 1 ايكالا موان 3 فوا 2 هي موان 6 بلس بي. مي شنو غندير؟ هاد موان 6 غنجيبوها لاطر كوتي غتبقى موان 1 بلس 6 ايكالا بي. و موان 1 بلس 6 شحال هي 5 ايكالا بي.
Donc d'abord لقينا P, d'où l'équation réduite, d'où l'équation réduite de la droite D' et y égale à moins 3x plus P. Et voilà, l'équation réduite de la droite D'. Donc هذا فيما يخص l'exercice numéro 4. دابا غندوزو l'exercice numéro 5 اللي كيتعلق بلا ترانسلاسيون. Alors دابا غنمشيو l'exercice numéro 5 ديال l'examen ديال 2015 اللي كيتكلم على لا ترانسلاسيون. هنا قال لي شنو ABC un triangle rectangle en A. ها هو ABC un triangle rectangle en A, c'est-à-dire que l'angle A égale à 90 degrés. La question, construire le point D. بغينا نرسمو le point D. مال هاد D هذا اللي هو point l'image du point A. Donc D l'image de A. Par la translation qui transforme A B en C. اشنو هو vecteur de translation هنايا؟ هو BC. هو BC. داكشي باش درت انا هنا فلاش. Qui transforme B en C, c'est-à-dire vecteur de translation هو BC. هذه ناخذوها بعين الاعتبار. مزيان. دونك عندي vecteur de translation BC égale عندي هنا D l'image de A. انا قلت لكم هذيك المره دابري دوك لي سيونس اللي درنا ديال ترانسلاسيون هاد لو بوين ديما تيكون ليماج ديال هذا باغ هاد لا ترانسلاسيون سيتادير عندي دي وهنا ا دونك دي ليماج دو ا باغ لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم بي اون سي. هنا اش كيعني هاد ليكريتور هذا فيكتور ايكال فيكتور سيتادير هاد لي دو فيكتور عندهم نفس ديريكسيون سيتادير ils sont parallèles وعندهم نفس لو سونس وعندهم نفس لا نورم سيتادير نفس لا ديستونس. اذا الا كانت بي من هنا غادا الفوق سي وقلنا لكم بان هادو عندهم نفس ديريكسيون سيتادير غيكونوا باراليل يعني هذاك الفيكتور اللي غنرسم ا دي غيكون اما لتحت ولا الفوق. المهم خاص يكون باراليل مع بي سي. عندي دو بوسيبيليتي اما غتكون ا دي بحال هكا ولا ا دي لتحت. مزيان قلنا هاد ديريكسيون تحقق. الشرط الثاني خاص يكون عندهم نفس لو سونس بي طالعه الفوق بي سي طالعه الفوق دونك ا دي كيفاش غتكون حتى هي غتكون طالعه الفوق. مزيان يعني دي دابا كنتخيلوا بلي راه كاينه هنايا. ولا كونديسيون الثالثه خاص يكون عندهم نفس لا نورم سيتادير نفس لا ديستونس يعني هاد بي سي غتساوي لنا هاد لا ديستونس اللي هي ا دي سيتادير دي غتكون هنايا. الا قلنا بي سي ايكال دي ا دي سيتادير بي سي دي ا باراليلوغرام. اذا غنرسمو باراليلوغرام بي سي ا غتكون هنايا وها هي باردون بي سي هنا غتكون دي وهنا ا. اذا غنرسم دابا باراليلوغرام. كيفاش كنرسم باراليلوغرام؟ شنو كنستعمل؟ شنو هي الاداه اللي كنستعمل بيركار. دونك غناخذو باش نرسم كناخذ فيكتور دو ترانسلاسيون هو بي سي هو هذا كناخذ لا ديستونس بي سي كنحول الابره بيكار لا وكندير هنا واحد القوس يعني ديك غتكون كيلكو باغ هنايا ولكن باش نلقى لا بوزيسيون ديالها اكزاكت اشنو غندير؟ قبيله خديت بي سي دابا غناخذو لا ديستونس بي ا وغنجيب الابره للسي وغنرسم واحد لاخ. عندي هنا لو بوين دانترسيكسيون. هاد لو بوين دانترسيكسيون هو لو بوين اللي كنقلب عليه اللي هو الدي. وشنو هي الدي؟ دي هي ليماج دو ا باغ لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم بي اون سي. دونك هنا غتكون دي. اذا غديروا في بالكم بان هذا باراليلوغرام. علاش؟ لان قلت لكم ديجا ملي حطيت لكم هاد لا فيديو قلت لكم الا سمعتوا ترانسلاسيون فكروا ديما في باراليلوغرام. ابار الا كان واحد حاله خاصه هي ما كيعطينيش باراليلوغرام في واحد الحاله خاصه. من بعد غنقول لكم شنو هي الحاله. اذا بالنسبه لا بروميير كيستيون هي هذه دي. دونك دي l'image de A par la translation qui transforme B en C, c'est-à-dire le vecteur BC égale à vecteur AD. يعني هذا parallélogramme. مزيان. غنمشيو la deuxième question. La droite qui passe par D est parallèle à AC coupe BC en E. عندي واحد la droite qui passe par D. عندي واحد la droite كتمر من هذا لو بوين D est parallèle à AC.
غيكون باراليل هاد ا سي. مالو كوب بي سي، يعني بي سي خاصني نمددها اون او. اشنو غندير؟ اذا باش ندير نرسم باراليليزم اشنو كندير؟ بحال باغي نرسمو باراليلوغرام. دونك غناخدو مثلا هاد لا ديستونس هي هادي، نجيبها هنايا، غندير واحد لاخك، ومن تما ثاني غناخدو هاد لا ديستونس ونرسم هنايا بحال بغيت نرسم نيت باراليلوغرام. لو بوين دانترسيكسيون غنرسم منو واحد لا دغوات، قلنا كي باس باغ، عندي واحد لا دغوات كي باس باغ دي و باراليل ا سي، هو هذا. غيكون هو هاد لا دغوات هذا، هو هذا باغ اكزومبل. مزيان. دونك لا دغوات كي باس باغ دي باراليل ا سي كوب بي سي. هاد بي سي خاصني نمددها، ندير تمديد لهاد بي سي. كوب بي سي اون او. دونك هنا غيكون لو بوين او. فوالا مزيان. اذا قلنا هذا بحال عندي هذا باراليلوغرام، هذا حاله خاصه. المهم نشوف من بعد اشنو هي لا كيستيون. نمشيو لا كيستيون بتيتا. اذا هنا لا كيستيون ا montrer que E est l'image de C. بغينا نبينو ان E l'image de C par la translation T. اشنو هي لا translation T؟ هي فيكتور بي سي ايكالا، قلنا E est l'image de C، يعني E هنا غتكون هنا، C هنايا، يعني خاصني نبين هادي. اون فوا نبين بي سي ايكالا سي او، اشنو نقول؟ E l'image de C par la translation T اللي هي هاد فيكتور بي سي. كيفاش انا غنبين ان E l'image de C par la translation qui transforme B en C؟ اشنو غندير؟ راه وريتكم التقنيه. اذا غنستعملوا هنا واحد لو بلون. اشنو واحد لو بلون؟ اولا فيكتور دو ترانسلاسيون هو بي سي، غنسميه 1، وهذه اللي بغيت نبين سي او غنسميها 2. خاصني واحد لانتيرميديير، خاصني واحد الرابط اللي كيربط بين هاد الجوج هادو. بحال قلتي خاصني واحد القنطره ملي غندوز. اشنو هي؟ هي هاد الفيكتور ا دي، هذه غنسميها 3. اذا هذا هو لو بلون اللي غندير. بمعنى المراحل اللي غندير هو انني خاصني نبين ان 1 ايكالا 2، يعني بي سي باردون ماشي 1 ايكالا 2، خاصني نبين ان بي سي ايكالا ا دي 1 ايكالا 2، يعني بي سي ايكالا ا دي. راه قلنا قبيله غنبين ان بي سي ايكالا ا دي. ها واحد كتساوي 3، واحد كتساوي 3 ماشي جوج، 3 و 3 كتساوي جوج، يعني ا دي ايكالا سي او. دونك 3 ايكالا 2. ماشي هادو راه ماشي لي نومبر، راه فيكتور. كنضرب على 3 مع 3 اش غيبقى ليا؟ هي واحد كتساوي جوج، و واحد ايكالا 2، 1 ايكالا 2 1 هي بي سي، و 2 هي سي او، هي اللي بغيت نبين. هنا شنو هي 3 هي ا دي، ا دي ايكالا سي او. دونك كنحيد ا دي مع ا دي كتبقى ليا بي سي ايكالا سي او. غدوخو شويه نعاود. بغيت نبين ان او اي ليماج دو سي باغ لا ترانسلاسيون تي. لا ترانسلاسيون تي هو فيكتور بي سي، وهنا عندي او ليماج دو سي، يعني او ليماج دو سي باغ لا ترانسلاسيون تي كي ترانسفورم بي اون سي. يعني اون فوا نوصل هادي راه جاوبت على السؤال. دابا كيفاش انا غنبين ان هادي ايكالا هادي، هاد الفيكتور ايكالا هاد الفيكتور؟ قلت لكم ضروري خاصني ندوز من واحد الرابط اللي كيربطهم بجوج. اشنو هو الرابط اللي كيربط بين هاد دو فيكتور؟ هو هاد الفيكتور. يعني خاصني نبين ان بي سي ايكالا ا دي من جهه، ومن جهه واحده اخرى ان فيكتور ا دي كيساوي الفيكتور سي او، ومن تما كنستنتج ان هادو بحال بحال، يعني بي سي ايكالا سي او، ومن تما جاوبت على السؤال. اذا هذا هو لو بلون اللي غنبني عليه. اولا كيفاش انا غنبين ان واحد كتساوي 3، سيتادير بي سي ايكالا ا دي. عندنا دي ليماج دو ا باغ لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم بي اون سي، سيتادير بي سي فيكتور بي سي ايكالا فيكتور ا دي. هي اللي غنكتب اول معلومه. اون دي l'image de quoi? De A par
la translation T. Donc, la translation T هي BC. Donc, BC هو vecteur de translation égal à D. وغنسترد حنا نسميها 1. ها هي D l'image de A par la translation qui transforme B en C. ها هي بين دابا واحد كتساوي جوج. دونك فيكتور الأول كيساوي فيكتور الثالث هو هذا. دابا هادي جاوبت عليها. خاصني دابا نبين أن AD إيكال CE. AD إيكال CE. اشنو قلنا على هاد لا droite مع هذا؟ ils sont parallèles. منين جبتها؟ ها هي لا droite qui passe par D. هاد لا droite qui passe par D parallèle à C. et on a عندنا هذا شنو هو هذا؟ DE parallèle à H AH à C. et عندي DE parallèle à C. وعندي حتى هذا باراليل هذا اي بي او. حيت علاش؟ لان بي سي درت له البروجيكسيون ديالو، درت له تمديد برولونجمون بليتو ديال بي سي هو هذا، يعني بي او. عندي بي او باراليل ا دي. ايوا الا عندي هذا باراليل هذا وعندي هذا باراليل هذا، دونك اشنو غنقول على هذا؟ دونك باراليلوغرام. دونك A, C, E, D, parallélogramme. Parallélogramme. وإلا كان هذا باراليلوغرام عندي الحق نقول A D إيكال C E. كل متجهتين متقابلتين في الباراليلوغرام هما متساويين. دونك alors A D إيكال C E. A D égale CE. هاهي AD égale CE. هادي جوج. دابغي 1 و 2 اشنو هي الفيكتور اللي كيتعاود هنايا؟ AD مع AD. الا تحيد اشنو غيبقى ليا؟ BC égale CE. هي اللي بغيت نوصل ليها. BC égale CE هي هادي BC égale CE. دو E et l'image de C par la translation T. هو السؤال. دابغي 1 و 2 d'après 1 et 2 on conclut que نحيدو AD مع AD غتبقى ليا BC égale à CE. D'où E, l'image de C, par la translation T. Et voilà la réponse de la question petite a. غنمشيو دابا ل petit b. La question petit b. بالنسبة la dernière question, il y a petit b, montrer que la mesure de l'angle CDE est 90 degrés. بمعنى بغيت نبين ان هذه 90 degrés. هاد لونغل هذا مزيان. غنعطيكم واحد التذكير. شتي لا ترانسلاسيون كيحافظ لينا على لي ميزور. الا عندي ليماج ديال واحد سيغمون غيعطيني السيغمون اللي عنده نفس الميزور، و ليماج ديال واحد سيركل هو واحد السيركل اللي عنده نفس الغايون، و ليماج ديال واحد لونغل هو واحد لونغل اللي عنده نفس الميزور، و ليماج ديال التريونغل هو واحد التريونغل اللي عنده نفس لا ناتور. اذا هنايا الا خدينا ا بي سي ودرنا له ليماج ديالو باغ لا ترانسلاسيون غنهزو غنطلعو الفوق غيولي ايدونتيك مع هذا مع دي سي او. اذا لونغل بي غيجي مع لونغل سي، لونغل هنا سي غيجي مع لونغل او، ولونغل ا غيجي ايدونتيك مع بي مع دي. هنا شحال عندي 90 دوغري، الوغ هنا 80 دوغري. اذا هذا تريونغل ريكتونغل اون ا الا درت له ترانسلاسيون غنجيبو غنجرو حتى لهنا غنحطو هنا غيعطيني نفس لا ناتور ديال التريونغل الاصلي،
c'est-à-dire réalité هذا un triangle rectangle en D, c'est-à-dire الميزور ديالو هو 90 degrés. اذا هادشي كيفاش انا غنجاوب عليه؟ اشنو غندير؟ اشنو هي ليماج ديال لو بوين A par la translation؟ هي دي، قلناها ها هي ليماج ديال A هي دي. وشنو هي ليماج ديال بي؟ هي سي. ليماج ديال بي هي سي. اصلا هذه بي سي هي لا ترانسلاسيون، c'est-à-dire transforme B en C، c'est-à-dire l'image ديال B par la translation هي C. وشنو هي l'image ديال هاد سي هادي؟ هي او، عندنا ديجا قبل هي او. دونك l'image ديال triangle ABC، باردون، دونك اشنو هي l'image ديال هاد triangle ABC اللي هو ريكتانجل هنايا؟ هو l'image هو لونغل دي سي او. اذا كيفاش انا غنجاوب؟ بهاد الطريقه هذه ديال لي زيماج ديال لي بوين ou bien l'image ديال لي بوين. اشنو غندير؟ غندير الاول اون l'image de A par la translation T et اشنو هي l'image ديال A؟ هي دي، عندنا قبل ها هي دي l'image de A، c'est-à-dire l'image de A هي دي. et l'image ديال لو بوين الثاني. اشنو هو البوين الثاني؟ هضرنا على A هو دي. اشنو هي l'image ديال B؟ هي C. et l'image de B par la translation T et le point C. مزيان. et l'image de point C هي E. C par la translation T et E. غنديرهم بواحد لا كولور ديفيرونت. هنا عندي A ليماج ديالها هي دي، وعندي ليماج ديال بي هي سي، وعندي ليماج ديال سي هي او. الور ليماج ديال A هي دي، وليماج ديال بي هي سي، وليماج ديال سي هي او. الور l'image de triangle ABC, ABC bleu noir, par la translation T et le triangle les bleus rouges شنو هو؟ DCE. DCE. إذا نعاود، عندي ليماج ديال A هي دي، ليماج ديال B هي سي، ليماج ديال سي هي E. دونك ليماج ديال التريونغل ABC هو تريونغل DCE. et puisque هذا تريونغل ريكتانغل en A، c'est-à-dire هنا égal à 90 degrés، alors هذا تا هو غيكون تريونغل ريكتانغل en D تا هو 90 degrés في l'angle D. et puisque ABC un triangle rectangle، انا حاولت باش نديطايي هادشي مزيان، rectangle en A، c'est-à-dire BCA égale à 90 degrés، alors كيفاش غيكون DCE تا هو rectangle triangle rectangle. alors DCE est un triangle rectangle en D. d'où شحال الميزور ديال CDE؟ هي لا كيستيون CDE. d'où CDE égale à 90 degrés.
انا عرفتكم دابا فهمتوا، المهم فهمتوا هاد لا كيسيون، فهمتوا لا ريبونس. غير هو باش تكتبوا اون ديتاي وكذا شويه كتخربقوا شويه. ليسونسيال هو توصل الفكره. اشنو هو ليسونسيال؟ ليسونسيال هو ليماج ديال هاد التريونغل اللي هو ريكتانغل، هو با لا ترانسلاسيون هو واحد التريونغل تا هو ريكتانغل تو سامبلومون. هذا فيه 90 دوغري في هاد لونغ، دونك هاد لونغ ايكلا 90 دوغري. هاد الشيء درتو بيان ديتايي. دونك كتخلعوا، عرفتكم كتخلعوا من الترانسلاسيون، ولكن مع لا براتيك مع لي زيكزيرسيس مع الممارسه راه ما تلقاوش مشكل، راه هو طري فاسيل، راه ساهل، درس ساهل. انا ما عرفتش انا كيفاش كتخافوا من هاد الترانسلاسيون. خدم لي زيكزيرسيس، خدم يعني الانواع ديال لي زيكزيرسيس، ما يكون على خير ان شاء الله. دونك هذا اخر اكزرسيس في هاد السيري هذا، في هاد الموديل ديال ليكزامان ريجيونال. كنتمنى لكم التوفيق. as we say every day see you next time ان شاء الله.